لو عندي مشكلة أروح لدكتور نفسي ولا أخصائي ولا معالج ولا لايف كوتش، مين فيهم اللي يفيدني؟ أسامي كتير جدا شبه بعض وقليل قوي اللي يعرف الفرق ما بينهم. لو انت مش عارف الفرق ما بينهم صح ورحت لحد غلط، انت مش بس هتضيع وقتك وفلوسك، انت ممكن تتعب اكتر وتضيع نفسك نفسها. وبدل ما كان عندك مشكلة صغيرة، المشكلة هتكبر وتوصل لعقد كبيرة جدا. فتعالى النهاردة أفهمك الفرق إيه بينهم وإمتى تروح فين. إمتى أروح لأخصائي نفسي؟ لو عندي اكتئاب، قلق، نوبات هلع، صدمة نفسية، أو أنا أصلا مش عارفة أنا عندي إيه، أنا فيا حاجة مش مظبوطة بس مش عارف فيا إيه بالظبط. الأخصائي النفسي وظيفته إن هو يدور جوه الجذور ويعرف إيه سببها بالظبط. فهو مش بتاع فضفضة، هو بتاع تحليل وتشخيص. امتى اروح لمعالج نفسي او اللي معروف بيه الثيرابيست؟ لما يبقى عندك مشكلة توتر بس مش شديد، مشكلة في العلاقات، مشكلة في التعامل مع الناس، او انك ما تعرفش تحط حدود مع الناس، او ان انت عندك مشكلة في جلد الذات، او قلة ثقة بالنفس، او ان انت عندك نفس الغلط بتكرره كل مرة ومش عارف تخرج منه. الثيرابيست او المعالج بيشتغل معاك على الحياة اليومية، ينظم شعورك، يغير سلوكك، يساعدك ان انت تغير العادات بتاعتك. شغله ان هو يعمل معاك تمارين عملية في حياتك اليومية العادية. امتى تروح لدكتور نفسي ما تروحش الاخصائي او معالج؟ في حالة الأرق الشديد، انت ما بتنامش او بتنام بصعوبة جدا، اكتئاب شديد وحاد مش مجرد اكتئاب عادي، أفكار سوداوية ممكن توصل معاك إن أنت بتحس إنك عايز تخلص من حياتك تماما، أو فقدان سيطرة تام على حياتك، حاسس إن أنت مبقتش قادر تتحكم في حياتك ولا في تصرفاتك، أو أعراض شديدة وضخمة زي الوسواس مثلا. في الحالات دي أنت لازم تروح لدكتور ودكتور وبس، لأن الدكتور هو اللي مختص بالأدوية، والحالات دي بتبقى محتاجة أدوية جنب الجلسات. يفضل ان انت تروح لدكتور يكتب لك ادوية، وهو بعد كده يوجهك او يرشح لك اخصائي نفسي في العيادة عنده او في اي عيادة بره، يشتغل معاك شوية على تعديل السلوك وان انت تساعد كده نفسك مع الادوية. لكن اوعى تروح لاخصائي او معالج ويديلك اي دواء حتى لو منوم. اللي بعد كده في تخصص مشهور دلوقتي ومنتشر والناس بدأت تفهمه وتتعامل معاه، وهو الفاميلي او الكابل ثيرابيست. ده بيبقى ليه علاقة بالجواز والطلاق والخيانة والتربية، واعمل ايه مع ولادي واعمل ايه مع جوزي، او من قبل ما اتجوز اصلا اعرف ازاي اختار شريك حياتي، او افهم نفسي علاقاتي انا العاطفية بتبقى عاملة ازاي، او انا وخطيبي نروح له نشوف فعلا في توافق او لا، او يفهمنا ازاي نتعامل مع بعض لو ما فيش توافق، ازاي انا اساعده وهو يساعدني، اتجنب اللي بيضايقه ويتجنب اللي بيضايقني. الموضوع ده دلوقتي منتشر جدا وحقيقي هو مفيد جدا جدا. واخر حاجة قبل ما اديلك مثال عملي على كل اللي احنا قلناه عشان تبقى فاهم اكتر، هو اللايف كوتش. امتى ابقى محتاجة ان انا اروح للايف كوتش مش لدكتور او اخصائي او حاجة كبيرة ومعقدة؟ يعني لو حاسس ان انت تايه، مش فاهم نفسك، محتاج حد يحفزك ويديلك طاقة، يرتب معاك امورك وينظم لك يومك، ساعتها تروح للايف كوتش، بشرط ان ما يكونش عندك اضطراب نفسي، ما يكونش انت بتمر بصدمة. اللايف كوتش في الحالة دي ما ينفعش ان هو يفيدك نهائي. تعال اقول لك مثال عملي بيحصل في حياتنا كلنا عشان تبقى فاهم الموضوع اكتر. كلنا بيموت لنا حد او بنفقد حد عزيز علينا. في مننا اللي بيقدر يبقى قوي ويعدي المرحلة دي لوحده، بيعديها بصعوبة بس بيقدر ان هو يتعافى لوحده او بمساعدة الناس اللي حواليه. وفي اللي ما بيقدرش، اللي بيبدأ يظهر عليه أعراض وما بيبقاش عارف يعيش حياته طبيعي. لو انت حاسس بحزن، ان الشخص ده وحشك، ان انت مش قادر تتحكم في مشاعرك وفي الحزن بتاعك، انك مش عارف ازاي تنظم مشاعرك، انت هنا محتاج دعم، احتواء، حد ينظم مشاعرك وذكرياتك. فمحتاج ان انت تروح لثيرابيست، لمعالج نفسي. لكن لو الموضوع اتطور معاك وبقى اصعب ووصل معاك لصدمة او جالك اعراض اضطراب ما بعد صدمة الوفاة اللي اتكلمنا عنها قبل كده في فيديو قديم، ساعتها انت محتاج ان انت تروح لاخصائي نفسي عشان يبدأ يتعامل معاك بعلاج معرفي سلوكي او بنظام علاج الصدمات.
لكن لما توصل معاك لليفل الوحش والموضوع يبقى فيه أرق مستمر، كوابيس يومية مش عارف تخرج منها، نوبات هلع وصريخ وصويت من غير أي أسباب، أفكار سوداوية وحاسس إن أنت عايز تخلص من حياتك، أو إن أنت في أي وقت ممكن كل الناس اللي حواليك يموتوا زي ما الشخص ده مات، ساعتها أنت محتاج ضروري تدخل دكتور نفسي. دكتور يتعامل معاك بأدوية، ويبقى أدوية جنب الجلسات مع الأدوية مش بديلة عنه. لكن والغلطة الكتير اللي الناس بتقع فيها، اللايف كوتش مش هيفيدك نهائي في الحالة دي. اللايف كوتش زي ما قلنا لو انت حاسس انك تايه وعايز حد ينظم معاك يومك او ينظم معاك نفسك، لكن ما ينفعش خالص في حالة زي ان انت تعبان بعد وفاة. فما تحاولش ان انت تلجأ في الحالة دي اللايف كوتش، لانك هتضيع وقت وفلوس على الفاضي ومش هيحصل لك اي تحسن. مش اي تعب نفسي محتاج دكتور، لكن اي اضطراب نفسي محتاج متخصص صح. وارجوك اوعى تروح لتخصص غلط. لو انت عندك اي مشكلة ومش عارف انت المفروض تروح فين او لمين ولسه تايه، اكتب لي كومنت المشكلة بتاعتك حتى عنوانها ايه، وانا اقول لك تروح احسن لمين يساعدك. ولو انت محتاج دعم نفسي او دعم في العلاقات او دعم مع شريك حياتك، ممكن تتابعنا على اي منصة انت بتتفرج علينا فيها. انا شغلي ثيرابيست، فهتلاقي معظم الفيديوهات هنا هتفيدك جدا في الجزء ده.